السلام عليكم متابعين موريستان. خسارة كبيرة لمزارع بسيط وموت كل بقراته كانت البوابة لاكتشاف دواء كل مرضى القلب والجلطات عايش عليه دلوقتي. الدواء ده هو أول مضاد للتجلط يمكن أخذه عن طريق الفم، ومستخرج من مصدر نباتي وهو السويت كلوفر أو نبتة الحندقوق. أعتقد ممكن كده نكون عرفنا هنتكلم عن إيه النهاردة. هنتكلم عن الورفرين. تعالوا بينا نعرف عنه سنة 1920 في براري كندا وشمال أمريكا، كل البقرات السليمة واللي مفيش أي سبب يخليها تتعب كانت بتموت بسبب النزيف. ولأن المناطق دي مناطق ريفية بتعتمد على تربية المواشي ومنتجاتها بشكل أساسي، فبدأ الاقتصاد يتأثر بشكل كبير، وده خلى الناس تهتم بالمشكلة وتبدأ تدور على سبب. فبدأوا يبحثوا عن المرض أو العدوى اللي أصيبت بيها البقرات وخلاها تموت من النزيف. لكن الفحوصات أكدت إن البقر سليم ومفيش أي سبب لموته بالنزيف، فاتجهت أنظارهم لغذاء البقر ده، فلقوا إن الفلاحين بيأكلوهم نبات الحندقوق المجفف، ولقوا كمان إن معظم حالات النزيف بتحصل لما الجو يكون رطب، وده علشان الجو الرطب بيخلي النبات المجفف يعفن. لكن الفلاحين كانوا بيتجاهلوا العفن ويأكلوا النبات للحيوانات عادي. هنا أدرك الباحثين إن سبب النزيف هو أكل النبات المتعفن، وإن النزيف يمكن تفاديه لو غيروا أكل المواشي، ويمكن إيقافه لو نقلوا دم للبقر المصاب. لحد ما وصلنا سنة 1929 وقال الدكتور رودريك إن النزيف بيحصل نتيجة نقص البروثرومبين في الدم. وبعد 10 سنين من الحدث الغريب ده، ومع تنبيه الأطباء البيطريين على عدم استخدام الحندقوق المتعفن في تغذية الحيوانات، إلا إن كان في مزارعين كتير مستمرين في استخدامه كغذاء لحيواناتهم، وده لعدم اقتناعهم بكلام الأطباء. لحد ما جه يوم من أيام الخريف، وخريف يعني رطوبة، ورطوبة يعني تعفن، وتعفن يعني نزيف، فبدأ البقر يجيله نزيف تاني ويموت. وده اللي خلى مزارع ياخد بقرة من اللي ماتوا ويروح بيها لأقرب محطة زراعية، واللي كانت بتبعد عنه 200 ميل. ورغم بعد المسافة دي إلا إن البقرة الميتة كانت بتنزف بدون توقف. سفر 200 ميل والوقت اللي أخده مزارع في الطريق مخلاش جلطة واحدة تتكون في وعاء مليان بدم البقرات اللي مات. وهناك قابل الباحث كارل لينج، واللي كان مهتم بالصدفة بمرض نبات الحندقوق، واللي كان مؤمن ان وعاء الدم غير المتجلط ده هيغير مجرى التاريخ. وده لانه بدأ يفكر في طريقة يكتشف بها المركب اللي كسر البروثرومبين وخلاه يختفي من الدم. وبعد 6 سنين من العمل المستمر وجدوا ان النبات بيحتوي على مركب اسمه كيومارين، واللي لما يبقى فيه رطوبة وتعفن بيتأكسد ويتحول لمركب تاني اسمه دايكومارول. فبدأت عمليات استخراجه من النبات واستخدامه كسم للفئران، بس لقوا ان الدايكومارول ده بيموت ببطء شديد، فمش هيحقق النتيجة اللي احنا عايزينها. فبدأوا يدرسوا ويتعرفوا اكتر على الانواع المختلفة لمركب الكومارين، واللي كان عددهم 150 نوع. فلقوا ان اكتر مركب قادر على احداث النزيف هو المركب 42، وسموه الورفرين. ومن هنا بدأ استخدامه كسم للفئران سنة 1948، وبدأ التفكير في استخدامه في البشر كمذيب للجلطات. لكن كان في تخوف كبير من الاستخدام ده لأننا مش عارفين تأثيره ايه عليه. لحد سنة 1951 قرر رجل مشكورا انه ينتحر بالورفرين، لكن تم انقاذ حياته بالفيتامين كي، واللي بيتنافس مع الورفرين على نفس المستقبلات الحسية جوه الجسم فيلغي تأثيره. وبعد حادثة الانتحار دي بدأنا نعرف ايه تأثير الورفرين علينا وازاي نلغي التأثير ده. فبدأ تصنيع الورفرين لاستخدامه في البشر تحت اسم تجاري جديد وهو الكومادين، وده علشان نلغي من ذهن الناس انه سم فران. وانتشرت شهرة الكومادين بعد اصابة الرئيس الامريكي دوايت دي ايزنهاور بنوبة وجلطة في القلب وعلاجه بالكومادين. وقالوا وقتها انه مركب عالج بطل حرب ورئيس امريكا يبقى اكيد هيعالج الكل، بالرغم من كونه سم فران. الحقيقة الحلوة جدا في الورفرين انه بيشتغل بسرعة وبيتاخد عن طريق الفم وبنستخرجه من نبات، وده على عكس الهيبرين اللي بيتاخد حقن وبيشتغل فترة صغيرة وبنستخرجه من مصادر حيوانية. وده خلى الورفرين من اكتر الادوية استخداما وعلاجا للجلطات في العالم كله. ولحد هنا خلصت حلقتنا النهاردة. يا رب تكونوا استفدتوا من المعلومات دي، وما تنساش تقول لنا رأيك في الحلقة وتعمل لايك وشير وسبسكرايب وتفعل الجرس. وكانت معكم مقدمة البرنامج هانم السيد.
في مورستان.